وقفت إلى جانب أوكرانيا ضد بوتين، وإلى جانب الشعب ضد إيران، والصين تدرس تدميرها بشكل كامل. مصر قبلت التحدي ودخلت في منافسة شرسة وطاحنة، الرابح منها سيفوز بمليارات الدولارات. ستارلينك خدمة أشيع أنها مجانية، وفي ساعة الجد تبين أنها أغلى من أي إنترنت قد عرفته في حياتك. خدمة كان الهدف منها إنساني، لكنها تقوم بمهام سياسية بحتة لتدعم مواقف الحكومة الأمريكية. ولمواجهة خطر التجسس على البيانات، مصر تطلق خدمة إنترنت فضائي قومي سيوفر إنترنت غير محدود للشعب المصري وبسرعة الصاروخ. كل ذلك قريب الحدوث، ففي عام 2023 سيودع المصريون الإنترنت البطيء للأبد. لكن قبل أن نخوض معكم في التفاصيل، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. الإنترنت الفضائي. ستارلينك هو نظام كوكبة من الأقمار الصناعية يهدف إلى توفير تغطية إنترنت عالمية من خلال إطلاق ما يقرب من 42 ألف قمر صناعي تدور حول العالم في مدار منخفض لتوفير خدمات الإنترنت عالية السرعة. يعتبر هذا النظام مناسبا بشكل مثالي للمناطق الريفية والمعزولة جغرافيا، حيث الاتصال بالإنترنت غير موجود. تعمل ستارلينك على تقنية خدمة الإنترنت عبر الأقمار الصناعية، بدلا من استخدام تقنية الكابلات مثل الألياف الضوئية لنقل بيانات الإنترنت، وهذا يسمح لها بتقديم بيانات عالية السرعة وغير محدودة، التي توفر سرعة إنترنت تصل إلى 150 ميجا بت في الثانية، بالإضافة إلى زمن انتقال يصل إلى 20 ملي ثانية. هناك 3 خدمات تقدمها ستارلينك، وكل واحدة تقدم سرعة معينة مع تكلفة محددة. الخدمة الأولى هي ستارلينك إنترنت. هذه الحزمة موجهة نحو الاستخدام السكني، وتكلف $110 شهرياً، بالإضافة إلى رسوم لمرة واحدة للأجهزة بقيمة $599، وتوفر سرعة إنترنت تصل إلى 100 ميجا بالثانية. الخدمة الثانية هي ستارلينك بيزنس، وتصل سرعتها إلى نحو 500 ميجا بالثانية. تكلف هذه الحزمة شهرياً $500، وتكلفة المعدات المرافقة لها تبلغ $2500. الخدمة الثالثة والأخيرة هي ستارلينك RV، التي توفر الإنترنت للمركبات المتحركة، بما في ذلك المركبات وشركات الطيران والسفن والشاحنات. تكلف هذه الخدمة $135 شهرياً، بالإضافة إلى $599 للمعدات تدفع مرة واحدة. تقدم ستارلينك خدماتها حالياً إلى 36 دولة، وبحلول عام 2023 ستتوفر الخدمة في إفريقيا والشرق الأوسط. ولا يوجد للشركة خطط لتقديم خدماتها إلى بلدان روسيا والصين وكوريا الشمالية. ستارلينك تبدو خدمة مثالية مع الإنترنت السريع الذي توفره، لكن أكثر ما يعيبها هو أسعارها المرتفعة، خاصة في الدول ذات الدخل المنخفض. إلا أن هذه الأسعار قد تنخفض كثيرا، خاصة في مصر، وذلك بسبب المنافسة التي ستحدث عام 2023. فعلى ماذا تنوي مصر في الأشهر القادمة؟ طيبة واحد. في عام 2019 كانت مصر على موعد مع حدث استثنائي، وذلك بعد أن أطلقت قمر طيبة واحد بالتعاون مع شركة أريان سبيس الفرنسية. كانت قد أطلقت مصر قبله 6 أقمار صناعية، لكن ما يميز طيبة واحد عن البقية هو أنه متخصص لأغراض الاتصالات. يبلغ وزن القمر 5600 كيلوغرام، ووصلت تكلفته إلى نحو 100 مليون يورو. وبعد 3 أشهر فقط بدأ بتقديم خدمات الاتصال والإنترنت للمؤسسات الأمنية المصرية. وبات لمصر شبكتين: الشبكة الأولى وهي التقليدية التي تعتمد على الكابلات وأبراج الاتصالات، وشبكة فضائية تقدم خدمة إنترنت سريع عن طريق طيبة واحد. وسيتم تقديم خدمة الإنترنت الفضائي الخاص بطيبة واحد للشعب المصري بحلول عام 2023.
وهو نفس العام الذي أعلن فيه إيلون ماسك توفر خدمة ستارلينك في مصر، الأمر الذي سيشعل المنافسة بين خدمات إيلون ماسك ومصر. ويتوقع أن تكون الأسعار أقل بكثير مما هي عليه في بقية دول العالم. لذا فإن المصريين على موعد مع إنترنت سريع وغير محدود وبأسعار منافسة. ويتوقع أن تقوم مصر بحظر خدمات ستارلينك لعدة أسباب، أهمها أن تؤمن لشعبها خدمة بيانات قومية موثوقة غير قابلة للاختراق. والسبب الثاني لكي تنفرد في السوق المصري وتستحوذ على العدد الأكبر من المستخدمين، إضافة لأن المعدات المطلوبة لإنترنت إيلون ماسك الفضائي هي معدات محظورة في مصر، وقد يواجه الشخص الذي يقتنيها عقوبة السجن. كما تنوي مصر توفير خدمة الإنترنت الفضائي لعدة دول مجاورة. فهل تتمكن مصر من الوقوف بوجه زحف إيلون ماسك الفضائي، خاصة بعد تساؤلات حول تسييس خدمة ستارلينك لصالح الولايات المتحدة؟ بين الترفيه والسياسة. آراء كثيرة ومتباينة انتشرت حول خدمة الملياردير العصامي. فعند الحديث عن الدعم الذي قدمه لأوكرانيا قبل أشهر ولإيران قبل أسابيع، هناك من اعتبر أن ما يفعله هدفه الشهرة لرجل مهووس بها. أما آخرون فقد اعتبروا أن سياسة ستارلينك لا تختلف عن سياسة الولايات المتحدة، بل تكاد تكون مسخرة لخدمة مواقف أمريكا في العالم. فمع بداية الحرب الروسية الأوكرانية سعت روسيا إلى تدمير أبراج الاتصالات، وقطع الإنترنت في معظم أجزاء أوكرانيا حتى أصبحت الأخيرة شبه معزولة عن العالم. وما هي إلا أيام حتى تطوع إيلون ماسك وأرسل أكثر من 15,000 جهاز للاتصال بالإنترنت الفضائي، التي كان لها الفضل الأكبر في إنقاذ أوكرانيا، وبدونها لم تكن لتصمد أوكرانيا حتى لأسابيع. وذلك بحسب تصريحات قالها قادة الجيش الأوكراني. فقد وفرت الخدمة اتصالا آمنا بين القادة والوحدات. ومؤخرا بعد الاحتجاجات التي اندلعت في إيران على إثر مقتل الشابة مهسا أميني، وبعد انقطاع خدمة الإنترنت عن معظم أنحاء إيران، سارع إيلون ماسك وأعلن عن توفر خدمات ستارلينك في إيران، والذي يوفر إنترنت سريع وغير مراقب من أجل تغطية الاحتجاجات ونقلها للعالم. الصين لم يعجبها ما يفعله إيلون ماسك في العالم، فما تقدمه ستارلينك من خدمات لا يتناسب أبدا مع سياسة الصين في حكمها لشعبها. وبعد تزويد إيلون ماسك أوكرانيا بالإنترنت الفضائي، أحست بكين بوجود خطر حقيقي. لذا فإن الصين قد بدأت بدراسة الخيارات لمواجهة التمدد الفضائي الأمريكي. وأحد الخيارات لمواجهة ستارلينك هو استخدام القوة الناعمة والخشنة لتدمير أقمار إيلون ماسك. وتخشى الصين أيضا من العدد الكبير لأقمار ستارلينك، لأن هذا يسمح لأمريكا بالسيطرة على مساحة كبيرة وقيمة من الفضاء، ويهدد سلامة الأقمار الصناعية الصينية. ولمواجهة التمدد الأمريكي، أطلقت الصين مشروع بلاك جاك لإطلاق نحو 500 قمر صناعي لدعم العمليات العسكرية الصينية. برأيك، إلى ماذا ستؤول الأحداث في المستقبل؟ وهل يحقق القمر الصناعي المصري الأهداف المرجوة منه ويوفر إنترنت سريع بأسعار منافسة للشعب المصري؟